انت من تمر من يمك جنازه مو معناها هذا ميت، معناها انت ميت. من تمر من يمك جنازه الحكي عليك مو عليه. من تمشي بالسوق وتلقى قطعه انتقل الى رحمه الله فلان، ترى قطعتك مو قطعته، بس مسالة وقت، ترى قطعتك. ولما تروح الى مستشفى وتسمع صراخ، ترى ذولا مو هم، مو اهله، ذولا اهلك، لكن مسالة وقت، مسالة تخصك. هاي كلها رسائل الك والي. لما يمر علي الموت ويخفق بجناحيه من حولي، معناه انا جايك، اذا مو اليوم باكر، اذا مو مش قاعد تطول. وهذا الليل والنهار يقرضان العمر، واذا انا وصلت السر. والاسف، كل الاسف، ان تاتي تلك اللحظة وانا غير مستعد. هاي مشكلة.